بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. النهاردة إن شاء الله المحاضرة الثانية من محاضرات HVAC Example Design. كنا وقفنا في المرة اللي عدت على برنامج الريفت لما عرفنا السبيسز اللي احنا اللي هنعمل لها إن شاء الله، وهنشتغل أحمال التكييف ليها في الدور الثاني في المبنى اللي احنا اخترناه. وعرفنا السبيسز دي، بكل سبيس ظهر ليه اسم ورقم ومساحة الأرضية بتاعته، ودي الأساسيات اللي هيبدأ عليها إن شاء الله شغل حساب الأحمال على برنامج الهاب. طيب ازاي أنا هستفيد بالمعلومات دي؟ المعلومات دي كلها أنا ازاي هستفيد بيها؟ ازاي هوصلها لبرنامج الهاب؟ ايه الميزة الموجودة في المشروع في البرنامج ده، برنامج الريفت، ما كانتش موجودة في الاوتوكاد؟ الميزة الموجودة في الريفت ان كل المعلومات اللي انا عملتها من كريت سبيسز واسم السبيسز ومساحته، وخصوصا مساحات السبيسز والجدران الاكسبوزد، الجدران الخارجية، وكل الحاجات دي، وطبيعة جدران المبنى والكلام ده كله، كل المعلومات دي ممكن اصدرها عن طريق تقرير GBXML. وبرنامج الهاب عنده خاصية او مقدرة الى قراءة التقارير دي. فهدخل على اكسبورت، هدخل على GBXML، هيقول لي يفتح لي النافذة بتاعت GBXML، هيقول لي انت عايز المعلومات اللي انت عايز تصدرها دي تعمل لها اكسبورت، عايز تستخدمها في تحليل الطاقة للمبنى، ولا عايز تستخدمها الخيار الثاني عايز تستخدمها المعلومات اللي موجودة في الروم والسبيسز دي في حساب الأحمال. فأنا طبعا هختار الخيار الثاني وهقول له اوكي. هيبدأ يحمل المعلومات دي عنده، هقول له نيكست، هيقول لي عايز تسميها، هقول له اكزامبل ديزاين، واحدد انا عايز احفظها فين. فهقول له على سطح المكتب في الفولدر بتاعي اللي هو الHVAC اكزامبل، واقول له سيف. هيبدأ يسيف المعلومات دي بالصيغة دياتي عنده في فايل عنده. بعد كده هنشوف احنا هنستفيد ازاي من الفايل ده. لسه هو بيحمل. تمام، خلص التحميل. فهيظهر لي في 3D السبيسز اللي انا اخترتها على اساس اني اعمل لها حساب الاحمال، وهي المظللة باللون الاخضر الموجود قدام. لما افتح الفولدر بتاعي هلاقي فيه example design بصيغة GBXML. كده ان شاء الله الخطوة الاولى في شغلنا في برنامج الريفت خلصت. الخطوة اللي جاية ان انا هفتح برنامج الهاب، هفتح برنامج الهاب وهبدأ اشوف ازاي هستفيد من المعلومات اللي عندي. هضغط على بروجكت نيو، اوكي. كده فتح لي مشروع جديد. المشروع الجديد مفيش فيه لا سبيسز متعرفة، ولا سيستم، ولا بلانيتس، ولا اي حاجة متعرفة في مكتبة المشروع. بس اول حاجة هدي المشروع ده اسم، هقول له سيف، هقول له example design، اسم المشروع، وهقول له سيف. اوكي. ايه الخطوة اللي جاية؟ الخطوة اللي جاية اني انا اعمل استيراد للمعلومات الموجودة في التقرير اللي انا سيفته، هعمل لها استيراد في المشروع بتاعي الجديد ده. فبدوس على بروجكت، هنزل هلاقي import GBXML، فهضغط عليها واروح محدد الملف بتاعي وهقول له open.
هيبدأ هو في تحميل المعلومات دي من الملف لبرنامج الهاب قدام. فايه اللي حصل؟ بيقول لي انا استوردت معلومات 39 سبيس. ده بالنسبة للسبيسز. بالنسبة للويزر هو ما تقريبا ما بيستوردش معلومات الويزر، او هي مش دقيقة فاحنا هنعرفها يدوي. طيب بالنسبة لمكتبة المشروع ايه اللي عمل مكتبة المشروع بالنسبة للسكيجوالز. في السكيجوالز عمل 2 سكيجوالز، جدولين، عمل جدول عمل لكوبانسي للاشخاص وجدول عمل لللايتنج. طيب بالنسبة للوولز عمل جدار ستاندرد ديفولت وولز اللي هو جدار للجدران الخارجية، عمل جدار حسب اللي وصفه المهندس المعماري او المهندس الانشائي الموجود في المبنى حسب المعلومات الموجودة على برنامج الريفت. بالنسبة للروف برضو عرف الروف اللي هو المعرض، الروف الخارجي المعرض للشمس. بالنسبة للويندوز عرف كل انواع الويندوز الموجودة عنده. تمام. يبقى بالنسبة لمكتبة المشروع عرف السكاجوالز، عرف الوولز، عرف الروفز. بالنسبة للسكاجوالز هنفتح سكاجوال وهنشوف الشكل العام هو ازاي عرف السكاجوال. فلو دخلت على اور بروفايل هستدعي البروفايل الاول اللي هو عمل عليه التصميم بتاعه. هلاقي ان هو بيقول لي طبعا لما بفتح البروفايل هلاقي ان المحور الافقي ده عبارة عن عدد الساعات، والمحور الرئيسي على اساس ان السكاجوال ده بتاع البيبول فراكشنال يعني نسبة مئوية، فلاقي ان المحور الرئيسي ده عبارة عن نسب مئوية. لان عندي انا هنلقي نظرة سريعة كده على السكاجوالز. لو فتحت نيو ديفولت سكاجوالز هلاقي ان انواع السكاجوالز 3، اما فراكشنال او فانسرموستات او يوتيلايتي ريت. ده بتاع تحليل الطاقة الاخير، ده احنا ملناش دعوة بيه. بالنسبة للفراكشنال بيقول لي ايه الفراكشنال؟ بيقول لي جداول العمل الخاصة بالاشخاص وبالاضاءة وبالوحدات بالمعدات الكهربائية وبالكلام ده كله، دي فراكشنال. يعني ايه فراكشنال؟ يعني تظهر كنسبة مئوية. يعني مثلا قوة المبنى 100 شخص، كم شخص موجود في المبنى في الساعة 7 الساعة 8 الساعة على مدار 24 ساعة، فبتظهر كنسبة مئوية. اما بالنسبة للفانسرموستات فدي ما بتظهرش نسبة مئوية، يعني مش نص جهاز التكييف هيشتغل ونصه هيقف، لا دي بتظهر يا اما اوكيوبايد او ان اوكيوبايد، يا اما الجهاز شغال او الجهاز مش شغال. ده كانت لمحة كده على اساس ان احنا نفهم ان الدنيا دي شغالة ازاي. فلما بفتح الجدول العمل اللي هو عامله للاشخاص واشوف التوصيف بتاعه، فلاقي بيقول لي هو الساعة 7 هيكون 10% من الاشخاص موجود، الساعة 8 هيكون 20% من الاشخاص موجود، الساعة 9 و10 هيكون 93% او 95% من الاشخاص موجود، الساعة 11 و12 نص الاشخاص تقريبا مش موجود، من الساعة 1 الى الساعة وهكذا. ده حسب التوصيف اللي قدامي. طيب بالنسبة للاساينمنت، الاساينمنت بيقول لي ان طول السنة هو ده اليوم بيتكرر طوال السنة، لا في اجازات ولا، فطبعا كلام مش منطقي. فاحنا هنبدأ نعمل جداول عمل خاصة بينا غير جدول العمل اللي هو مصروفه في المشروع. فهنختار هنقول له مثلا بالنسبة للفراكشنال هنقول له مثلا هنعمل جدول واحد للبيبول تمام، وهنبقى نطبقه على البيبول واللايتنج والاكويبمنت. بالنسبة للبيبول طبعا هو فراكشنال. بالنسبة للأور بروفايل هنختار البروفايل رقم 1. هيكون عندي ايه نظام الشكل تواجد الاشخاص او شكل جداول عمل المبنى. انا لو اعتبرت ان المبنى اللي عندي ده مدرسة فهيكون في عندي 3 احتمالات، يا اما يوم عمل عادي working day مثلا working day تمام، يوم عمل عادي. وخلال اليوم ده ايه اللي هيحصل؟ اللي بيحصل ان من الساعة من 0 الى الساعة 7 صباحا مفيش حد في المبنى، عدد الاشخاص الموجودين في المبنى 0 تمام. وبعدين من الساعة 8 الى الساعة 11 مثلا او الى الساعة 12، من 8 الى 12 100%. طيب والساعة 1 هنعتبرها ان هي بريك، 13 هنقول ان هي دي ايه؟ بريك، مفيش حد تمام.
ومن الساعة 2 للساعة 4 عدد الأشخاص الموجود 100%، من 2 ل4. ومن الساعة 5 إلى الساعة 23 11 بالليل احنا قلنا من من 0 إلى 7 ما فيش حد. طيب من الساعة 8 إلى الساعة 11 100%، من 8 إلى 11 100%. وبعدين قلنا الساعة 12 دي بريك، ومن الساعة 1 اللي هي 13 إلى 15 مثلا الساعة 3 100%. وبعد كده من 16 إلى 23 0%، زي ما هي موجودة كده من 16 إلى 23 0%. تمام، ده الوركينج داي. خلاص طلعته كده. بعد كده ايه الاحتمال التاني؟ الاحتمال التاني انه يكون عندهم مثلا، وليكن مثلا يوم الخميس ده هيكون مثلا نص يوم، هنقول مثلا هاف داي مثلا نص يوم. ايه الوضع فيه؟ هيكون من الساعة من صفر الى 7 ده مفيش حد، 0%، مفيش اشخاص متواجدين. تمام. وبعد كده هنقول من 8 الى الساعة 12 100%. وبعدين من 13 الى 23 0%. ده اليوم الثاني، الاحتمال الثاني. الاحتمال الثالث ان اليوم ده يكون اجازة، مفيش حد موجود، هسميه مثلا فوكيشن هوليداي، زي ما نرتاح نسمي الاسم ده، ما هوش مشكلة. وهنقول من 0 الى 23 مفيش حد موجود في المبنى، ده 0، مفيش حد موجود في المبنى، وده الاحتمال الثالث. تمام. طيب هنيجي هنا بالنسبة للأشهر. ايه اليوم اللي احنا بنصمم عليه اللي هو اكتر يوم استخدام، اللي هو البروفايل رقم 1. بعد كده فين ايام العمل؟ احنا قلنا 3 احتمالات، يا اما يوم عمل، يا اما نص عمل، يا اما يوم اجازة. بالنسبة هناخد من الاثنين لحد يوم الخميس دي ايام عمل، فهنديها البروفايل رقم 1. بالنسبة ليوم الخميس يبقى من الاثنين للاربع ايام عمل، فهنديها رقم 1. بالنسبة للخميس فهو نص يوم، هنخليه رقم 2. بالنسبة للجمعة والسبت هنخليهم رقم 3 اللي هو يوم الاجازة. بالنسبة للأحد فهو يوم عمل عادي 1. بالنسبة للهوليداي اللي هو 3. طب هل كل الاشهر تتكرر بنفس الطريقة؟ لا طبعا. في عندي انا اعتبر مثلا دي مدرسة، فاعتبر ان شهر اغسطس وشهر سبتمبر دول كلهم، 3 اللي هو اجازة. يعني ايه؟ يعني الحمل الحراري اللي عندي لو موجود في شهر اغسطس فمش هيظهر عندي في التقرير، هيظهر اقصى حمل حراري موجود في الاشهر الباقية دي. تمام. هقول له ايه؟ اوكي. فظهر عندي السكيجول بتاع البيبل. هنعمل سكيجول تاني لوحدات التكييف، وده هيكون نوع فان ثرموستات، وبنفس الطريقة هنسميه مثلا يونتس. تمام. هناخد الهوري بتاعته، الهوري بروفايل ده عبارة عن هيكون 2 بس، يا اما يوم، لان في كل الايام سواء كان نص يوم او طبعا ده احنا قلنا بالنسبة للفان ثرموستات بالنسبة لوحدات التكييف مش نسبة مئوية، يا اما في شغل يا اما مفيش شغل. فهنقول من الساعة 0 الى 7 unoccupied، هدوس على حرف اليو unoccupied. بعد كده من الساعة، احنا قلنا شغالين للساعة 5، يبقى من الساعة 3 كنا شغالين للساعة 3 ل 4 للساعة 4، يبقى من الساعة 5 الى الساعة 23 يبقى من 16 5 اللي هي كام
من 17 إلى 23 ده unoccupied يوم. تمام، ده يوم العمل العادي اللي هو ايه؟ قلنا احنا working day يوم العمل العادي. تمام، هنختار برضو البروفايل 2 اللي هو يوم اللي هو الهاف داي ده. وده قلنا احنا الناس هيجوا الساعة من 0 إلى 7 unoccupied، وبعد كده من الساعة 1 من 13 إلى 23 برضو unoccupied. هضغط على حرف اليو وده خلاص كده النص يوم. بعد كده الاحتمال الثالث اللي هو انه يكون ده عبارة عن هوليداي والهوليداي ده هيكون من 0 إلى 23 unoccupied. location